السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل أصابك البلاء؟ هل أصبت بمصيبة؟ هل مرضت؟ هل أتعبتك الأسقام والأوجاع؟ أتعبتك الديون والهموم والغموم؟ هل ضاق صدرك؟ هل مات قريب لك؟ هل مر بك أختي المباركة أمر أقلقك وأفزعك؟ تأملوا معي. أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. هذا حبيبنا صلى الله عليه وسلم من إليه أنزل كلام الله وأشرف خلق الله، ومع هذا تأملوا معي ماذا حدث له. بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام شج وجهه وكسرت رباعيته وغرس المظفر في جبينه وطردوه من بيته ومن داره ومن بلده، ويخرج من مكة وعيناه تفيضان بالدمع ويقول: إنك لأحب بقاع الأرض إلي، ولولا أن قومك ما أخرجوني منك ما خرجت. حورب صلى الله عليه وسلم في دعوته. حاول اليهود في المدينة 17 مرة أن يغتالوه وأن يقتلوه، قتلوا أصحابه، جيشوا الجيوش لإبادته بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام. هذا أيوب مسه الضر سنين وهجره الأقربون وفقد ماله وصحته وفقد كل من حوله، ومع هذا دعا ربه: إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ومع شدة البلاء يموت له من الولد 14 ولد، ومع هذا صبر واحتسب وعلق قلبه بالله وعلم أن الحياة للبلاء، فصبر وثبت فعوضه الله وأعاد إليه عافيته وصحته وعاد إليه ولده ومثلهم معه. قال الله عز وجل: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له. فاء الفورية مباشرة. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. إذا كان هذا حال الأنبياء، أما أصبر أنا وأنت يا صاحب البلاء، يا من أقلقتك صروف الحياة، يا من مات عندك القريب، يا من أصبت بالعين والحسد والسحر، يا من لك سنوات وأنت في هذا البلاء. اصبر، فهذا حال الأنبياء. أصابتهم البأساء والضراء، لعل لك عند الله منزلة رفيعة علية في الجنة، فهذا البلاء يوصلك إلى تلك المنزلة العلية الرفيعة في الجنة. فاصبروا يا أهل البلاء.